السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا جبت لكم واحد الفيديو، نتمنى ان شاء الله ننال الاعجاب ديالكم. من بعض الفيديوهات اللي كتكون صعيبه بزاف هو هذا المشكل ديال لافيشاج. والا كانت هاد ليكرون الا كانت ليكرون ما كتافيشيش، اذا كيكون المشكل غادي يكون الاورديناتور اما من كارت جرافيك اما من بروس اما لي رام. يعني بزاف ديال المشاكل، بزاف ديال لي كومبوزون تقدر تقلب باش انك توصل للحل. اولا قبل كل شيء ما تنساو تبارطاجيو وديروا لايك، والناس اللي الجدد نتمنى ان شاء الله يتابوناو، راه كتفرجوا ما مابونيش وما تديروا لا جيم لا والو. تعاونوا مع القناه باش تبقى لكم ان شاء الله، باش حتى الخوارزميات تعرف عليها وتزيد لقدام. وان شاء الله راه باقيين فيديوهات، لا فيديوهات ان شاء الله غادي نفعكم ونتنفعوا جميعا. اذا كما كتشوفوا، اولا قبل كل شيء اش كندير باش نوصل للحل ان شاء الله باسرع ما يمكن، او الطريقه سهله باش انني نشوف المشكل منين جا. الاشكاليه العويصه ولا اللي صعيبه هي الاورديناتور فاش كيشعل ويطفى. هنا كيكون صعيب باش انك ديكلاري مشكل، ولكن ان شاء الله نتمنوا الخير ان شاء الله ونشوفوا الحل باذن الله جميعا. يلا تابوناو وديروا لايك. يلا انتم اللي كتفرجوا دابا، اللي دخلوا يدير لايك. يلا اللي دخل دير لايك، ولا ما ابونيش تابونا. يلا صافي واخا مرحبا. اذا ان شاء الله نديروا البريز دابا للاورديناتور ديالنا ونشوفوا شنو غادي يقول لنا. بسم الله على بركه الله. شوفوا لا سوري هنا، هذا اصلا اورديناتور بانتيوم 4. باقي الناس خدامين زورديناتور عندهم صراحه كيصبروا، ماشي بحال البورطابل. كما كتشوفوا اورديناتور ديالنا شعل وطفات الفلفره، ولكن الكارت مير باقا شاعله. كما كتشوفوا يا كارت مير باقا شاعله، ها هي شتي كما كتشوف. دابا شنو هو الحل؟ شنو هما لي كومبوزون الاولين اللي غادي نقلبوا؟ اولا قبل كل شيء لي رام 60% 100% 60% تقدر لي رام ما يخسروش. على الاقل بعدا الا بغينا نقلبوا لي رام كنحيدوا البريز ديالنا اولا قبل كل شيء، وكنحيدوا وحده كتكون بعض المرات وحده كتحرق وكتضرب الاخرى. اذا نجربوا وحده ونديروا البريز ديالنا ونشوفوا المشكل واش غيبقى. باقي مشكل. وما تنساوش بغيت نزيدكم واحد الفكره ان شاء الله، فاش تبقاو تقلبوا حاولوا ما يمكن تحيدوا البريز ديال ديسك دور، ها هو، باش ما يبقاش ديما يدور ويقطع يقدر يتبلونطا. دي او صعيب باش انك ماشي بحال الساطا. كما كتشوفوا انا حيت الحجره على حساب باش نديروا ليه الريزيت باش اللي كان شي مشكل فيه، ولكن حنا غير كنجربوا دابا وباقي ان شاء الله غادي نزيدوا لقدام ونوري لكم بزاف لا طرق. اذا نحيدوا هذا الرام ثاني. هذا الرام غادي نشوفوا الاورديناتور واش غادي يعطينا شي بيب ولا لا، حيت ضروري خصو يعطينا كليونطاج. اذا ما كاين والو كما كتشوفوا السوري كطفى. اذا جربنا لي رام ياك. نورمالمون خص فاش حيدنا لي رام خصو يدير لنا بيب ولا دو بيب لي رام على الاقل. بعدا خصو يعطينا 3 د لي بيب على الاقل الا كانوا لي رام. الا كان عقل كينفعني، لان هادشي راه شحال هادي وحنا كندوزو هاد لي زورديناتور وكندوزوهم شحال هادو كنصوبوهم. يعني خاصك تفكر لي بيب ولا تدخل الانترنت ودير بي سي بيب ولا اول بيب بي سي، ولا غادي دير بي سي بيب بيوز باش يعطيك كاع لي بيب ديال لا كارت مير ولي بروبليم ديالها. اذا دابا قلبنا لي رام. دابا غادي يبقى لنا البروس، حجره حيدناها، والحجره حتى هي ضروري خصك تعبرها تشوف. نديرو هنا نجيبو الافوميتر ديالنا، راه غادي يطول شويه الفيديو يعني ضروري خصكم تعرفوا بينا راه ضروري خصو يطول. علاش؟ لان شلا حوايج في هذا الاورديناتور هذا خصنا نشوفوا المشكل منين جا. نعبروها الا درتي 20 ولا جوج، ندير جوج فولت. اذا الحجره ميته كما كتشوفوا ما كاملاش النص ديال الفولت. الا جبناها ل 20 غتعطينا 0.، يعني ما كاملاش حتى 1 فولت. ميته هاد الحجره هادي. حتى الحجره تقدر دير مشكل البيوز حتى هي تقدر تبلونطي
تينعس، خصو يفيق، خاصو يفيق. فهمتوا دابا الطريقه باش نديروا الحجره فيها 3 فولت، باقي غنشرجي واحد شويه. المهم نشوفوا باش نجربوا. الحل اللي ما كاينش باش نجربوا الحجرات اللي عندي انا درتهم في لي زورديناتور كاملين. اذا ماشي مشكل، نشوفوا بعدا نفيقوا الاورديناتور بعدا يفيق يخدم، وعاد ان شاء الله نديروا ليه حجره باش يشد لينا الساعه، لان الا ما كانتش الحجره ما يشدكش الساعه. اذا اش بقى لينا دابا؟ بقى لينا نعبروا لاليمونطاسيون. لاليمونطاسيون غادي نعبروها دابا ونشوفوا واش حتى هي فيها المشكل ان شاء الله ولا لا. نحيدوا لاليمونطاسيون ديالنا، نحيدوا هاد لافيش هادي ديال 12 فولت. ها هي اللي جايه من لاليمونطاسيون، هي اللي عندها علاقه بالبروس، عندها علاقه بهاد الكارت غرافيك، وعندها علاقه بالشعيل. يلا بسم الله على بركه الله. غادي دابا نديرو البريز ديالنا. نورمالمون دابا الا كان شي مشكل راه غيديكلاري لنا البيوز. نديرو البريز ديالنا بسم الله على بركه الله. هكا نديرو هذا في الساشي، هاد الساشي هذا كما كتشوفوا هو صونا. شحال من صونيط دار؟ اذا 3 د الصونيطات، يعني علاقه بالحجره، هذا علاقه بالحجره. صافي فهمنا. يلا نشوفوا دابا الضو ديالنا واش كاين. هذه نديروها في 20، نديروها في 20 ونشوفوا بسم الله على بركه الله. اذا ما كاين والو. غادي نخليو هذا هنا، غنشدو هكا باش ما يتحيدش، وغادي نحيد البريز هكا، وغادي نعاود نردو نشوفوا 12 فولت واش كطلع ولا لا. الباقي ما عطيناش، اسمحوا لي. انتو نديرو هنا، نعاودو نديرو هكا. فوالا ها هي 12 فولت طالعه، شتيها هاني كتمشي. فهمتوا دابا الطريقه؟ راه ما ساهلش انك تضرب مع اورديناتور هكا، راه فيه بزاف ديال الحوايج، خاصك تمشي ايطاب ايطاب باش تعرف وباش تفهم. واخا غادي نحيدو دابا هذا سميتو كما شفنا. دابا هذا ما كيطلعش، يعني غنخليو هذا ابار، وغادي نحلو البيوز ديالنا ان شاء الله. يا ربي غنحلو البروسيسور ديالنا بسم الله على بركه الله. اذا كما كتشوفوا حنا حيدنا الفلتره، هي الاولى. فوالا نشوفوا البروز ديالنا. راه كاين بعض المرات نزيد لكم واحد الفكره. كاين بعض المرات لي زورديناتور، كاين دابا فاش يتبلونطا الاورديناتور كيبقى يقلب وتيشوف هنا وتيشوف في الماتيريال. لا، حنا ماشي هذه الطريقه باش نقلبوا. اول حاجه قبل كل شيء تقلبوا لي رام. لي رام هما الاولين. تقلبوا الحجره واش ميته. الا كانت الحجره ميته راه الاورديناتور تيقدر يتبلونطا، كون على يقين. اذا من بعد كنقلبوا الحجره، كنشوفوا الريزيت، نديروا ريزيت للبيوز. صافي. فاش كنديروا حجره جديده وباقي ما فاقش تنديروا ريزيت. راه وريت لكم في واحد الفيديو سابق كنديروا ريزيت للبيوز، كل واحد ريزيت ديالو. من بعد كنجيو لاليمونطاسيون تنقلبوها تنشوفوا واش خارجه 12 فولت ولا لا. ما كانتش خارجه فيها مشكل. صافي تفهمنا. دابا راه كاين الروتور في هاد لي كابل هاد لي كابل راه فيهم الروتور اللي غيطلعوا لك 12 فولت هادي. قدر دابا يكون شي مشكل، دابا البروس ما كيديكلاريش ولا. المهم حنا دابا غنديروا ليه الريزيت غير البيوز. يا ربي اسمحوا لي على الخطا. غير البروسيسور الا هزيناه وعاود رديناه راه تكون غير الغبره تاثر عليه وترجع الاورديناتور ديالك يخدم. فوالا نمسحوه. وثاني اش ندير ليه، انا غنوري لكم الطريقه باش نتاكدوا نعرفوا واش البيوز واش خدام ولا ما اسمحوا لي، واش سميتو البروسيسور خدام ولا ما خدامش. علاش كندير ليه؟ كنخدموه هكا بهاد الطريقه هذه كتشوفوا. وغنحط يديه هكا ونشوف واش يسخن، وغادي ندير يدي هنا. حاول ما يمكن ما غير تحسوا به يسخن، وحيدوا البريز في البلاصه غير باش نتاكدوا مزيان واش فعلا فيه مشكل ولا ما فيش. صافي. يلا دابا فاش درنا الريزيت غادي نشوفوا. دابا نديروا هاد 12 فولت ديالنا ونحطوا يدينا هكا بسم الله على بركه الله. اذا كيسخن
هو كيسخن، فوالا كيسخن. اذا البروسيسور ديالنا خدام. اذا بقى لنا واحد الاشكاليه، بقات لنا دابا لاليمونطاسيون ملي البروسيسور ديالنا تيسخن، هو كيسخن يعني ما فيهش مشكل، ولكن نقدروا نجربوا واحد اخر. علاش؟ لان تيقدر يكون دابا هو تضرب ومع ذلك تيعطي ديك السخونيه، يعني ماشي مشكل. حنا دابا غادي نجيب واحد لاليمونطاسيون ان شاء الله، ها هي بحال الاخرى. من ناحيه لاليمونطاسيون راه كيختلف بيناتهم غير 24، ها هي. وهاد لاليمونطاسيون ديال 24 صراحه كيكونوا فيها مشاكل. اذا من بعد ما غادي نبدلو دابا نديرو نشوفوا هاد لاليمونطاسيون هادي، غادي نردو الفرفره ديالنا. اذا كما قلنا، من بعد ما رديت الفرفره ديالي وبروسيسور كيسخن، اذا ما كاينش شك دابا في البروس. الرام رديت غير وحده من دوك لي رام اللي كانوا فيا قبل، ولكن نجبد دابا لاليمونطاسيون كما قلت، لاليمونطاسيون اخرى وغنجربوا بها ان شاء الله. علاش؟ لان 12 فولت ما كطلعش في هذه ديالو. دابا شوف، دابا راه خليت لاليمونطاسيون حتى الاخر كما كتشوفوا، راه خلينا من ديك تسخن كارت جرافيك هذه هادشي. شوف بيوس كيعطيك، شتي البيرو كيعلمك عندك الكارت جرافيك تقريبا. كارت جرافيك نقول لك كارت جرافيك 8 د البيب، بالحق تيكونوا طوال واحد شويه 8 د البيب كارت جرافيك. المهم كما قلت لكم البيروتيك راه تيعلم بكلشي. يلا دابا غادي نديرو هاد لاليمونطاسيون ديالنا كما كتشوفوا. حنا دابا غادي نديرو البريز ديالنا، ها هو في هاد لاليمونطاسيون هادي كما كتشوفوا. بسم الله على بركه الله، حنا درناه، ها هي خدمات. اذا نشوفوا كما كتشوفوا، هو الاورديناتور ديالنا طلع. كيكون الانسان ما يزربش، يمشي غير بشويه، يقلب غير بشويه. الاورديناتور ما تيبغيش الزربه. السرعه تقدر تحرك شي حاجه، تقدر تمشي لي كارت مير غير هكاك. ومن ناحيه لي زورديناتور كما كتشوفوا، هذا البيب هذا غا ديال بيب وحده، يعني راه ندير الاورديناتور عند الكرا مزيان، راه خدام ناضي، راه ما كاينش حتى مشكل. انا دابا غنديرو اف 1 باش ندوزو اف 1 كلافي. الا ما كانش تيشعل سمحوا لي، غادي نعاود الروديماري، نسيت ما درتش الكابل ديال الكلافيي. غادي نعاود الروديماري لان ديال اليو اس بي ماشي بحال هذا ديال الراس. غادي نعاود نبرك عليه واحد مده 15 سكوند فوق البوطونه ديالو بلا هو طفى ديريكت. علاش؟ لان ما شاعلش. كيفاش يشعل في الويندوز 15 سكوند، اما دابا ماشي مشكل. نشوفوا حتى هاد البوطونه هذه ديالو فيها شي مشكل. اذا غادي نحيدو هذا. كاين شي اشكاليه على ما اظن. هاد البوطونه هذه فيها شي مشكل. عندك غتحرك لينا هاد، تحرك لينا هاد لاليمونطاسيون اللي درنا. واحد الفيش لقيتو محيد، لان على ما اظن هو اللي كانت عنده علاقه بشي. المهم شوفوها بعدا. بسم الله. اذا هو شحال. علاش كيشعل ديريكت؟ لان لاليمونطا سميتو تيشعل ديريكت الحجره، على حسب الحجره ما كايناش داكشي باش كيشعل ديريكت. نقدر نحيد لينا هاد، الا مشات لينا هاد لاليمونطاسيون صافي راه مشكله. لاليمونطاسيون جديده على ما اظن هاد. اذا اش غادي ندير؟ غادي نحيد لافيش كامله ديال الشعل غنحيدها. الا كان شي مشكل في البوطونه غتحرق لاليمونطاسيون. نتمنى الخير ان شاء الله. نعاودو نشعلو ديريكت. فوالا هو رجع لي مشكل واخا. ايوا نعاود دابا ندير لاليمونطاسيون ديالي. بسم الله وبركة الله. اذا كما كتشوفوا هاد لافيشه هادي ضروري خصكم تردوا البال. هاد لافيشه هادي بوطونه فيها شي مشكل، كون خليتها كانت غتحرق لي لاليمونطاسيون. اذا المشكل ديال لاليمونطاسيون جا من البوطونه فيها مشكل، هي اللي خلات هاد لاليمونطاسيون تبلونطا. بقات مده
حيت دابا غنشرح لكم مزيان باش تفهموا واخا الفيديو طويل. هانتوما دابا كما كتشوفوا انا دبرت لكم على البوطونه شتيها. ايوا ديروا جيم وديروا لايك، واللي ما طابوناش يطابوني تعاونوا مع القناه، راه تنوري لكم شي حوايج اللي ما كايناش. شكون غادي يقدر يوري لكم بحال هذا الشكل زورديناتور راه صعاب. شوف الخدمه. هانتوما دابا انا غادي ندير باش تعرفوا البوطونه فاش كتكون خاسره راه كتبقى تحصل وتتبقى دوز لاكارت مير تقدر تحرقها ولا تحرق. المهم جات تضربها في لاليمونطاسيون. هانتوما شوف تسنى نوري لكم تعطيك واحد بحال شي قرصه ديال الفولت. دابا مكاينش كي غندير جوج يدين، خصني نشد البوطونه، خصني نشد فوالا. هانتوما شوف، ها شوف بحال كتقرص الاورديناتور قرصه وحده طق و تيشعل، ولا كان شاعل وبغيتي تطفيه كتبرك عليه 15 سكوند هكا هو شاعل طق و تيطفى، فهمتي؟ ولكن فاش تكون البوطونه مزديه هكا راه كيكون مشكل. فوالا راه يقدر يضرب شي حاجه. صافي تفاهمنا. اذا حنا غنشوفوا هذا المشكل هذا ديال هذه البوطونه هذه. انا نوري لكم الطريقه. ما تنساوناش تابوناو ودعموا القناه ان شاء الله. كما كتشوفوا الاورديناتور ديالنا راه مزيان. اذا من بعد ما شفنا لاليمونطاسيون، شفنا هاد السويتش هذا بان الخلل كان جا من السويتش هو اللي كان حابس الضوء باش انه ما يطلعش في هاد 12 فولت هذه. ودابا باش نتاكدوا واش لاليمونطاسيون الاخرى محروقه ولا لا، ضروري خصنا نجربوها باش ما نضيعوهاش. علاش؟ نقول لكم علاش. لان نفس المشكل طرا ليا لهاد لاليمونطاسيون في الفيديو، ولهذا باش نصلحوا مزيان ونشوفوا واش فعلا هاد لاليمونطاسيون محروقه ضروري خاصنا نجربوها حتى هي باش ما نضيعوش لاليمونطاسيون غير هكاك ونرميو بها. اذا نحيدوا هاد لاليمونطاسيون ديما خاصك تبقى تاكد ضروري، بما ان فاش حيدنا هاد السويتش هذا ديال هاد الاورديناتور ضروري خصنا نجربوها نشوفوا واش فعلا محروقه ولا اللي كانت هي اللي كانت كطاكي السويتش كانت تطاكي 12 فولت ما تخرجش. دابا علاش كنقول لكم انا هكا؟ باش نتاكدوا مزيان بان راه هذه ما خداماش، واش هي ما خداماش ولا ما خداماش. اذا غادي نردوا كما كان كلشي وغادي نتاكدوا ان شاء الله. نشوفوا ضروري خصنا نجربوا نشوفوا واش فعلا لاليمونطاسيون ولا جا داك الشيء من السويتش. اذا باش نتاكدوا ان شاء الله غادي نديروا دابا الضوء ديالنا. انا حيت دابا السويتش ها هو كما كتشوف الاورديناتور ديالنا هو خدام. اذا لاليمونطاسيون ما عندها حتى مشكل. ها هو ليكرون ديالنا طلع، هو ليكرون طلع. اذا الاشكاليه هادشي كاع داروا السويتش اللي داروا. ضروري خصك تبقى تجرب باش ما تضيعش لاليمونطاسيون. كما قلنا قبيله راه تيستينا درنا لها تيست باللافوميتر لقينا بان 12 فولت ما طلعاش، يعني المشكل جا من السويتش. كاينين كيكونوا اخطاء بعض المرات، ولكن ضروري خصكم تنتبهوا باش ما تضيعوش لاليمونطاسيون جربتوها المره الاولى، جربتوها بالاخرى، عاودوا تجربوا بنفس الطريقه لاليمونطاسيون الاخرى كما درتوا الاولى ديروها حتى الاخرى باش ما تمشي لكمش لاليمونطاسيون ديالكم غير هكا. اذا تنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هو الاورديناتور ديالنا طلع بهذا لاليمونطاسيون، والا كان شي خلل فيها بدلوها. الا كان رجع لكم مشكل ولا كان شي خلل فيها بدلوها. صافي تفاهمنا. ضروري هادشي غديروا. اما السويتش ضروري خصكم هاد البوطونات تبدلوها. قدر مع المده يقدر يحرك لكم لاليمونطاسيون، كلشي ممكن. السويتش راه يقدر يخرج حتى على لاكارت مير. اذا تنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهده، وما تنساوش البارطاج واللايكات. كما كشفتوا الطريقه كي درنا لقينا الخلل. تبعوا لي زيتاب وما تزربوش وسيروا غير بشويه. الناس الجدد يتابوناو، مرحبا بكم تابوناو. كان شي مشكل ولا شي حاجه ديروا في التعاليق وما علينا، حنا غنجاوبكم. يلا حركوا شويه هذوك الصبعان وديروا لايك وبارطاجيو. الله يعاونكم.